وجماعتي قررنا نبش على ال boss ونقتله، ونصيحة من عندي لك لا تكتب boss بالتعليقات لان يطلع لك شيء ابد مو حلو. واول ما وصلنا بهذا المكان جماعتي حطوا enemy وقالوا ماكو squad هناك، وانا على المباشر قلت لهم راح اوقع لكم واحد. اول ما رميت بال M4 تفاجات انه ال M4 اصلا بالمتر وما دم، وهنا قررنا انه لازم نلحقهم ونحصرهم جوا بالنفق. اول ما وصلنا بالنفق جماعتي كانوا قدامنا، وانا جيت لجا شفت جماعتي واقفين هيك وقلت خلاص ما بوش قدامهم. اول ما بشيت لي هنا وتفاجئ لكم انه جماعتي اصلا عافوني وشردوا. واول ما تنوكت مباشرة جيت على رقم واحد اللي هي ريام، وبس شوفوا شلون شالت. وهسه انا اتحداكم تعرفون ريام منو، وبس بوعوا شلون شالتني. اول مرة اشوف هيك شيء، انا اللي اعرفه باللعبة يشيلون على الكتف بس ما يشيلون بعه. وهسه انا اتحداكم تكتبون بالتعليقات بعه يعني شنو. بعد ما جماعتي ريفوني هنا انا قررت انه لازم اسوي لهم cover، وظليت ارمي على هذا وارجع، ارمي على هذا وارجع، وبس شوفوا شلون وقع. يعني هو شالني بطلقتين وانا مبلعه بال M4 مخزن كامل. بس شوفوا شلون بش عليه حتى يفنشني، وبس بوعوا رقم واحد سوى بيهم. اول ما اجي لجا يرمي علي انا مباشرة اخذت هذا المكان، وبس شوفوا سوون بيه. يعني ماكو هيك، يعني ريام لزمتهم دبنتهم واحد ورا الثاني. دخيل محمد ماكو هيك بنيه. وهسه انا اتحداكم تعرفون ريام ولد لو بنيه ومن هي ريام.